باش نعملو كعبة مقروض بالتمر والفاكهة يذوبوا في الفم. باش نوريكم لي زاسوس الكل باش ينجح لكم. خذيت كيلتين سميد ارطب على الاخر، عليهم كيلة سميد متوسط، كيلة فرينة، شوية ملح، وكيلة خلط زيت زيتونة وزبدة. بثبثتهم مليح مليح، وزدت عليهم كيلة ماء، حطيت فيها مغرفتين عطر شيع ومغرفة صغيرة كركم، وراهو ما نعجنوش، نلمو لمين بصوابع اليد. والعجينة لازمها تكون طرية كيف ما تشوفوا. خذيت عجينة التمر، فوحتها مغرفة صغيرة قرفة، عندي لهنا فاكهة بيستاشيو ولوز ونوازيت، زدت عليها 4 مغارف زيت. نعجنوها، كان جيتكم يابسة كيفي اني فوروها. وللشحور نفس الصحفة، كيلتين سكر، عليهم كيلو ونص ماء وعصرة قارص. يتيب على نار هادية، لازم يكون خفيف الشحور سينو المقلوض يجي يابس. حليت بودان كيف ما هكا متاع العجينة، زدت عليها بودان متاع التمر، نسكرها بالطريقة هذه، ومن بعد نروليها ونحلها بالباهي بالباهي. ومن بعد استعملت القالب هذا متاع التمر. يا وزيد الحب بقلبي يا صاحبي، انت يا صاحبي، يا بيدي بيدي، ونلبس وادي ونزيد الحياة في ايدي. شوفوا الكعيبات ما شاء الله قد يجيو محليهم ومزيانهم. ديريكتومون نحطوهم يتقليو في زيت يكون حامي، وبعد ديريكتومون نحطوهم في الشحور، والشحور لازم يكون بارد، ودوب اللي نخرجهم نزينهم بالجلجلين.